السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا انتحال شخصية، القضية اللي قبض عليها الأمن تاع براقي، وهاد الإنسان كان ينتحل شخصية la police ودار بزاف تاع les affaires وكانت تتبعته مصلحة الأمن تاع براقي حتى طاحت به. كما رانا نشوفو أسلحة على مختلف أسلحة من بوضلعة، فقط، مسدس ناري، كما رانا نشوفو des cagoules، talkie-walkie، لبسة تاع la police، gilets pare-balles، des cachets، على مختلف مجالات خدامة والأسلحة البيضاء على مختلف أنواعها، زوج تاع كوابيس، حزامة، منظار، talkie-walkie، كلشي اخوتي كان دايره باش يوهم الشعب ويوهمهم بلي هو بوليسي، يدي دراهم ولا يدي الاخر، المهم يدير قاعدة. الحمد لله أجهزة أمنية قامت بالمهمة، يعطيهم الصحة. وفي الأخير نقول لكم تابعوا القناة واشتركوا ولا تنسوا من التعليقات وآرائكم تفيدنا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.